السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. كما راكم تشوفوا هاد la robe اللي لبستها مايرجي، كنتو طلبتوا مني وقلتوا لي واش من la page ولا الصفحة اللي تبيع فيهم. راني جبت لكم رقم الهاتف ديالهم اللي راه فوق الفيديو. كما على بالكم هاد la robe مخدومة كامل باليد، يعني برا وخيط. كما راكم تشوفوا هاد الكريستال وهاد les motifs كامل اللي راكم تشوفوا فيهم مخدومين كامل باليد، وهي بالقطيف royal. كما رانا نشوفوا تاني ب les manches تاعها بالفولا. راني جبت لكم هذا الموديل، يعني ان شاء الله ينال اعجابكم. كما رانا نشوفوه هو فيه لونين، الاسود جبت لكم الاسود وجبت لكم الابيض. بالنسبة للعرايس اللي راهم معنا ولا اللي عندها مناسبة كما نقولوا عرس ولا اي مناسبة، ما عليها غير بهذا الموديل، يعني موديل ما شاء الله. ان شاء الله ينال اعجابكم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. ما تنساوش رقم الهاتف اللي حبت دير طلبية راه فوق الفيديو. شكرا على المتابعة، الى اللقاء.